وما خفي أعظم في الأماكن القرى والمدن. علاش ما خفي أعظم؟ ورينا الصور تاع المنتخب كي جاو، ورا لي باش الموحد تاع منتخب وطني هذا منتخب وطني. أعطيني الصورة من فضلك. ورينا الصورة، شوفوا الصورة وشهم لابسين. هذه هي الصورة، أعطيني الصورة مكبرة من فضلك حتى نشوفوا. ورا لي باش الموحد تاع المنتخب. شكرا. نعم، هذا ماشي بريكولاج. صحيح. نروحوا الكره، ما نروحوش الكره، نتكلموا على منتخب فعلا. شكرا منير، لانه صوره واضحه للاهمال الذي يحدث. ما تقول لي اتحاديه جديده، ما تقول لي اتحاديه قديمه. اين اللباس الموحد؟ الان انا متمني حتى الناس تحدث تقول لك والله عندنا تطور وتقدم. ولكن وين التقدم والتطور؟ شوف ليكيبمون موجود. انا نشوفه حتى في الطرقات، تلقى الذراري هذو رايحين بلا دوش ولا شيء، رايح ويدير في ستوب ورايح لدارهم. هذه نتحدثوا على العاصمه فقط. والله العظيم. خليني اشوف العم تبون وينه العم تبون. على لسان العم تبون انا ربما اوجه لكم نداء على لسان الاخ تبون انه قطار الرياضه المغربيه قد انطلق، وانا الان اخليكم تفهموا ايش قال تبون. شوفوا ايش قال. لا ولا هذا فكيف ولا هذا لحظه وينه اللي يبغي يسب ولا يبغي يندب. انا قلتها القطار انطلق وما يتوقفش، اللي يركب ركب واللي ما ركبش يشوف صباط مليح. الخلاصه انا والله ما عندي عباره اقولها لكم الا هذا. يا اخواننا في المغرب القطار، اخواننا في الجزائر القطار المغربي انطلق. انت تمشي تسب تشتي تندب. والقطار المغربي في الرياضه المغربيه قد انطلق. واللي ركب واللي ما ركب يشوف له صباط مليح. انتم ايها الصباطيون هذه تسمية جديدة يعني مرادفة للتبونيون. أيها الصباطيون، أنتم بحاجة إلى صباط مليح كي تلحقوا قطار الرياضة المغربية. قطار الرياضة المغربية طار حلق، عداكم بمراحل. والله أنتم بحاجة إلى صباط مليح، والصباط المليح هذا أنتم ممكن تستخدموه تلحقوا بالقطار المغربي في كل المجالات. أنتم بحاجة إلى صباطات مليحات. صباط مليح تلحقوا بقطار الرياضة، صباط مليح تلحقوا بقطار الاقتصاد، صباط مليح تلحقوا بقطار التنمية، صباط مليح تلحقوا بقطار السياحة، صباط مليح تلحقوا بقطار الصناعة، صباط مليح تلحقوا بسياحة، قطار مواصلات، طب، كل شيء. يعني أنتم بحاجة إلى مجموعة متكاملة ومنظومة متكاملة من الصباطات المليحة. وأيضا أنتم بحاجة إلى صباط عشان يصمد وأنتم في الطوابير. اي الطوابير الطويله هذه بحاجه الى صباط مليح. ولا انا كذاب؟ قلدكم الله قلاده اذا انا كذاب. والله ماني كذاب. يعني عشان انت تمسك حليب، ثم بعد ذلك تذهب تمسك على اللحم، ثم بعد ذلك طابور العدس، ثم بعد ذلك طابور البترول، ثم بعد ذلك طوابير. الطوابير بحاجه الى صباط مليح، إلى صباط مليح. والآن ربما نسميكم بالصباطيون الجدد. أنا أعتقد أنه رد العم تبون حفظه الله ورعاه. اللهم طول في عمر العم تبون يا ربي في الرئاسة. اللهم لا تحرمنا من رئاسة تبون، اللهم لا تحرمنا من رئاسة تبون. يا ودود يا ذا العرش المجيد، لا تحرمنا من العم تبون إن شاء الله. أنا خايف يسقط في الانتخابات وبعد وين نروحنا وكيف نصلح حالنا. والله ما عاد أحد يضحكنا، حتى شوشع قد اختفى. شوشع مسكين حتى هو قد راح، واحنا الان مثل الايتام، ما حدا معبرنا ولا حدا ضحكنا ولا حدا اي حاجه. اذن انا يعني انهيت المحور الاول من اللايف. الان عندي كلام ربما ايضا يغضب كثير من الناس، كلام جدي. خرجنا من الهزل التبوني والمسخره هذه، مثل هذه التقارير المسخره يربط لك الحشيش بالرياضه والمال الحرام ومدري والزلطه والملطه والخرطه والصبابيط، ويقول لك صباط مليح. يا اخي جماعه الله، والله ناقشت بعض الاخوه
ناقشت بعض إخواني الجزائريين طلعوا عندي في اللايف في التيك توك، فقلت لهم يا جماعة رئيسكم بينزل إلى مصطلحات يعني لا ترقى أن يقولها رئيس، ما ترقاش يعني إحنا يلا خرجنا من مسألة علف البهائم، كان يتكلم عن العلف في خطاب كامل، وخرجنا من مسألة العدس واللوبيا، فجأة نلاقي نفسنا أمام الصباط المليح، الصباط التبوني المليح. قالوا لي الإخوة الجزائريين قالوا يا أخي إيش دخلك، هو يحدثنا بلهجتنا. قلت يعني أنتم ما تفهموا إلا بهذه اللهجة؟ يعني لو تكلم معكم بلغة أرقى شوية، بلغة يعني أقل شيء مهنية، قالوا له هو بسيط. أنت شوف لما يروح الأمم المتحدة يروح عنده ورقة ما يقول صباط في الأمم المتحدة، وش تشتي؟ بالله عليكم أنتم حتى في الأمم المتحدة تلاقي تريدوا يلحقكم الصباط المليح والعدس المليح واللوبيا، تريد يلحقوكم إلى داخل الأمم المتحدة، مش معقول يا صاحبي. يعني حتى هو يتخاطب معكم المفروض شوية يحترمكم شوية، ما يقول لكم تلحق صباط مليح، أشوف لك صباط مليح عشان تلحق القطار. يا إما إحنا أمام خيارين، شوف والله أنا أحسم لكم هذا الموضوع. لماذا تبون ينزل إلى هذا المستوى من الخطاب وهذه المفردات الهزيلة جدا التي لا ترقى بهيبة رئيس؟ الهيبة تنتهي، لذلك تبون ما له هيبة، ما استطاع يعمل هيبة، لأنه بالله عليكم من أين ستأتي هيبة واحد رئيس يقول صباط؟ ما المفروض ما تأتيش في فمه نهائيا. ولا رئيس يقول عدس، ولا عادوا يقول لك والله العظيم اللي انا طالقه ماني حاكمه، او حاكمه ماني طالقه، واللي انا طالقه ماني حاكمه، من هذا الخرابيط حقه. ما ياتي بهذا الكلام رئيس. الان نحن امام خيارين لا ثالث لهما، اما ان تبون يحتقركم وهو ذكي استخف قومه فاطاعوه، فبالتالي يقول لكم اي كلام تعتبرونه انجازا وتضحكون كذا. هكذا هذا خيار، أن الرجل لا يقيم لكم وزنا، وأنه يتعمد أن يهينكم كمجتمع جزائري، أن يحاكمكم بهذا الشكل، أو أنكم في الجزائر، وهذا الكلام أنا أستبعده، لا يعني عقلياتكم صغيرة لدرجة أني لا تستوعب إلا هذا الخطاب. يعني كأن تبون يقول أنا أخاطب شعبي بما يفهم، اللغة الصباطية، اللغة العدسية، والله اللي حاكمه ماني طالقه، والله اللي نطالقه ماني حاكمه. هل أنتم مستواكم إلى هذا الدرجة، إلى درجة أنه لا تستطيعون أن تفهمون إلا إذا خاطبكم تبون بهذه الطريقة، بالصباط والعدس والعلف، ويقول لك والله العظيم اللي نطالقه ماني محرم أم جدة أمه وحرم طلاقه، والله اللي أنا مطلقه ماني مطلق أمه، ومدري ايش خالتي بخيته وخالتي حميده وخالتي نعيمه، مدري ايش يقول حاجات غريبه جدا. انتم الى هذا المستوى، اذا انتم ما تفهموش الا هذا الخطاب، على الدنيا السلام، خلاص الله يسد شانكم، انتم رئيسكم ويكلمكم حتى بلغه الاشاره، هكذا يقول لكم. اذا اراد يقول لكم صباط يخلعها هكذا وقال لكم الصباط المليح سيدي هكذا لغه الاشاره، ان شاء الله اكلمكم بلغه الاشاره. أنا موضوع التبوني هذا خلص، أنا عندي رسالة شكر، لكن قبل رسالة الشكر أنا أتمنى أنه الذي يعاني من مرض منتشر اسمه فوبيا قطر. خلوني أشيل هذا لأنه ما عاد لها علاقة بالموضوع هذه، ما عاد لها علاقة بالموضوع. الذي منكم يعاني من فوبيا اسمها قطر، ويتحسس من كل ما هو قطر، ويتحسس من كل ما هو جزيرة، أنت في هذا أنا أتمنى أنك تخرج من اللايف والله العظيم، لأنه أنا اليوم سأنقل لكم ما دار في مساحة في تويتر البارحة. أنا شكرت قطر واعتبرت دولة قطر هي أول دولة عربية فعلا خدمت غزة وخدمت المقاومة الفلسطينية، خدمتها خدمة حقيقية. وعندما أقول هذا الكلام أنا أعرف أنه كلكم ربما بعضكم لن يعجبه الكلام،
ما راح يعجبكم الكلام، وبعضكم الذي هو منصف سيقول كلام معقول، وبعضكم سيأتي بأسماء دول أخرى. لكنني عندما أنا أقول شكرا قطر، بارك الله فيكم يا أخواننا في قطر، أنا أستند على معطيات قدامي الآن. أنا سأسرد لكم هذه المعطيات من 1 2 3، وأنا هنا لا أستهدف دول أخرى أنها قصرت أو شيء، لكن هذا الظاهر أمامنا. أولا، 1، عدوا معي. 1، قطر هي الدولة الوحيدة التي تحتضن المقاومة الفلسطينية، الدولة الوحيدة التي محتويها القيادات خالد مشعل وإسماعيل هنية، وموفرة لهم مطارات وطائرات وزيارات، وعاطيتهم فرصة يمارسوا الجهاد، إنجاز التعبير هو جهاد سياسي، يقابلوا المخابرات المصرية، يطيروا إلى تركيا، يطيروا إلى المغرب، يطيروا إلى مكان من أين؟ من الأراضي القطرية. مسكنتهم قطر وعطيتهم جوازات دبلوماسية وربما جنسية قطرية الله أعلم، وقاعدين يطوفوا ويروحوا وييجوا ويسيروا وييجوا. هذه أول شيء، هذه أول نقطة. بينما معظم الدول لو استطاعت أن تشنق إسماعيل هنية بتشنقها، لو وجدت خالد مشعل بتقتله، لو استطاعت أن تلتقي بأي قيادي من قيادات المقاومة بتنهيه تماما، كالسعودية مثلا. السعودية حماس مجرمة عندها، وتعتقل إلى اليوم محمد الخضري 90 سنة عمره، أعتقد 90 سنة، وعشرات من قيادات حماس كلهم مسجونين في السعودية. الإمارات أيضا تعادي. كل الدول الخليجية، أطيب دولة عربية هي التي تقول لقيادات حماس أحرجتونا، شوفوا لكم مكان ثاني، اخرجوا لكم من هذا البلاد، إحنا غير مضمون. إلا قطر صار لهم سنين وهم في قطر معززين مكرمين عايشين، ومطارات ودور دبلوماسي ودور سياسي ودور إعلامي على أعلى مستوى. وهنا أريد أن أرد على شبهة لمن يقول أنه القيادات في الخارج في فنادق قطر وأهل غزة يموتوا. لازم يكونوا في الخارج. إذا كان خالد مشعل وإسماعيل هنية في غزة فهم أغبياء، ليش يكونوا في غزة؟ ما الذي يجبرهم على أن يكونوا في غزة؟ هو دورهم سياسي، هم بحاجة إلى أن ينطلقوا في مطارات العالم. إذا كانوا في غزة سينحصرون في غزة. من سيقوم بالدور السياسي؟ من سيمثل المقاومة سياسيا؟ من سيمثلها دبلوماسيا؟ ما في. خلاص، إذا خالد مشعل وإسماعيل هنية سمعوا كلام بعض الناس اللي نظرتهم سطحية، نظرتهم ضيقة جدا، يقول لك هؤلاء في فنادق قطر، في فنادق قطر ولا سيموتون 30,000. يا أخي لازم يكون خارج غزة. لو أنه داخل غزة ما يستطيع حتى يمكن يعبي انترنت، فبالتالي غزة محاصرة، فكان لزاما وضروري أنه تكون القيادات في الخارج وفي دولة محترمة كقطر تهيئ لهم هذا الجو. هذا عشان تخرجوا من هذه النقطة. ثانيا، وأنا أسألكم بالله أنتم يا من تشاهدوني الآن، أين شاهدتم أحداث غزة؟ اكتبوا لي، يلا اكتبوا لي الآن في التعليقات، أمنتكم الله، أسألكم بالله العظيم تقولوا لي الصدق، أين كنتم تشاهدون أحداث غزة وحرب غزة؟ اكتبوا لي الآن، أنا أريد أشوف التعليقات بصدق يا أخي، لكن بصدق. اكتبوا لي، شوفوا التعليقات، أسعد الله يجعلها على رأس عيالكم، لا تكذبوا. أين كنتم ترون أحداث غزة؟ ايوه، اكتبوا لي، اكتبوا عشان الناس يفهموا. شوفوا التعليقات كلها الجزيرة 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 الجزيرة. قطر مهيئة للفلسطينيين وللمقاومة الفلسطينية أكبر إمبراطورية إعلامية في العالم، وهي قناة الجزيرة. شوفوا، أنا أختلف مع الجزيرة. أنا في الملف اليمني الجزيرة ما أقول لكم بنت 60 كلب. خلوني أكون كذا يعني شديد معكم. الجزيرة فيما يخص الملف اليمني ودماؤنا نحن اليمنيين بنت 60 ما أنا قايلها. أنا مختلف مع الجزيرة فيما يخص الملف اليمني وبعض الملفات تكيل بمكيالي، لكن في القضية الفلسطينية قطر وظفت الجزيرة كاملة. 4 شاشات لإيش؟ خان يونس، بيت لاهيا،
وقصف ولولا الجزيرة، لولا الجزيرة مش إحنا فقط لن ندري ما دار في غزة، لما عرف العالم ماذا يدور في غزة، لما عرف الناس ماذا يدور في غزة نهائيا. والله ما حد يدري. تعتيم إعلامي، حتى الغزاويون تلفوناتهم انطفت، ما عندهم كهرباء، ما عندهم نت، وقفوا لهم كل شيء، والجزيرة شغالة. ومن مراسلي الجزيرة من فقد أهله وفقد زوجته وفقد يعني عياله مثل وائل الدحدوح، وهو ينقل لكم انتو على شاشة قناة الجزيرة وهو مراسل، والنيران فوقهم النيران وطائرات وقصف، وهو يصور لي ولك. هذا لم تفعله أي دولة إلا قطر، لم تفعله أي دولة إلا قطر. وظفت أكبر إمبراطورية إعلامية في العالم من أجل المقاومة الفلسطينية. هل أنا منصف يا جماعة؟ أسألكم بالله، هل أنا هنا أطبل؟ هل هنا أتزلف؟ هل هنا أغالط؟ أنا أضع بين أيديكم معطيات لا تستطيعون أن تنكرونها، ما حدا يقدر ينكرها أبدا أبدا أبدا. ثانيا أو ثالثا الهدنة. الهدنة، من أبرم الهدنة؟ أنا لعلمكم كنت أتوقع المغرب، والله كنت أتوقع المغرب، لكن ما تمت. حتى زيارة الملك محمد السادس لم تتم لقطر. ما أدري هل كان الخبر إشاعة أن الملك محمد السادس سيزور أم أنه أقر ثم ألغيت الزيارة، الله أعلم، ما أدري. احنا تكلمنا عن الزيارة لأنها خرجت من أماكن يعني معروفة في الإعلام المغربي، ثم بعد ذلك لم يزور الملك محمد السادس ولم يذهب. الشيء الثالث وهو طبعا بالإضافة إلى الدور الإعلامي، الدور السياسي والدبلوماسي الذي لا نراه نحن في الكواليس. الشيء الثاني الهدنة. الهدنة التي أملتها حماس، الهدنة أملتها حماس. حماس هي التي وضعت الشروط، وإسرائيل سلمت بهذه الهدنة. من هندس الاتفاق هذا؟ أين تم هذا الاتفاق؟ من الذي استطاع أن يبرم هذا الاتفاق ويقنع الأمريكان ويقنع الطرفين على أنه ضروري من هدنة؟ وهي الهدنة تمدد، وربما قد تتحول الهدنة إلى وقف إطلاق النار. حماس يا جماعة، ما في غير حماس، ما في غير قطر، ما فيش غير قطر. روحوا شوفوا انتم السعودية ماذا فعلت السعودية في عز هذه الأزمة. بلاد الحرمين في وقت غزة تقصف وتقتل وهم عاملين مهرجان للكلاب، وعاملين مهرجان الرياض، موسم الرياض، وبيرقصوا ويغنوا، بل ويروجون لمن؟ ماكدونالدز الذي العالم كله محاصرة، يجوا في وقت ينقذوه. شوفوا السعوديين، شوفوا بلاد الحراميين هذول. هذا تركي آل الشيخ رئيس هيئة التسفيه والتسخيف والترفيه، العالم كله مقاطع ماكدونالدز بترمي أكلها للقطط. أنا شفت في المغرب، وأنا أحيي كل المغاربة، والله العظيم أنكم تستاهلون تحية. أنا رأيت بأم عيني القطط هي من ترداد ماكدونالدز اليوم. ماكدونالدز ضرب ماكدونالدز ضربة قاضية، ليس في المغرب فقط وإنما في كثير من البلاد الإسلامية. وتأتي بلاد الحرمين وتروج لماكدونالدز في عز المقاطعة. يجي يقول لك الراعي الرسمي لموسم الرياض هي ماكدونالدز، اشتري وجبة تعطيك وجبة ببلاش. تركي آل الشيخ، ما عندي المقطع، موجود المقطع، بس إذا أنتم بحثتوا عنه بتلاقوه. شفتوا؟ يروج لمنتج إسرائيلي وهي تقصف إسرائيل، إخواننا المسلمين، الناس كلهم مقاطعين، وهو يروج لهذا المنتج. هو ينظم مهرجان للكلاب. أنا نفسي أعرف من هو الذي فاز، من الذي فاز في مهرجان الكلاب؟ عادل الكلباني ولا هيئة كبار العلماء ولا هيئة كبار العملاء؟ من الذي فاز في هذا ولا هذا؟ من فاز في مهرجان الكلاب؟ من الذي فاز؟ شوفوا أين السعودية وأين قطر. شوفوا ماذا تفعل قطر وماذا تفعل السعودية. شفتوا الفارق؟ في وقت قطر تبرم الهدنة وتوقف حمام الدم، كانت هناك من يدعم منتج إسرائيلي وهو ماكدونالدز.